هي عالم التصوير، هو عالم المال والأعمال. قرار مصيري بيوصل رواد لليال. تعرفت على بنتي ليال. شو عم تعمل هون؟ وأقصر طريق لقلبها هو صحن يومي. الست منى عبالها شي مطبوخ بصوص بشاميل. ورق عنب؟ إذا بدك. حاسس إني مغروم. تابعوا الحلقة الأولى من ضمن 4 حلقات للمسلسل اللبناني صحن يومي، الأحد بعد الأخبار على الجديد.